أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب لو أنزلنا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
هو الله الذي لا هو الله الذي لا الملك القدوس السلام المؤمن هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء يسبح له وهو العزيز الحكيم.
وهو العزيز الحكيم. وهو بسم الله